طب انت صغير كنت ايه ولما كبرت بقيت ايه؟ وانا صغير يعني كنت عيل اهبل. لما كبرت عيل غبي. وانا صغير كنت ميزو ولما كبرت بقيت بحبوح. بقيت ايه؟ بحبوح. بقى ايه؟ بحبوح بحبوح. يعني انت بحبوح دلوقتي؟ انا بحبوح دلوقتي. صغيره كنت نفسي اكبر يعني احساس ان احنا في يوم كبيره بقى عايز انتحر بقى. اهو زي ما احنا تمام؟ زي ما احنا زمان. اه وبعد ما دخلت طب بقينا عبط. وانت صغير؟ تراه مراجيح. لما كبرت؟ دلوقتي عادي بروح دريم بارك. وانا صغير كنت طفل شقي وانا كبير بعمل عبيط. زمان كنت هبله ولما كبرت بقيت ناصحه. وانا صغير كنت تافه وانا كبير تافه برضه. وانا صغير كنت كمبيوتر ولما كبرت بقيت لابتوب. زمان كنت نون. وانت دلوقتي بقيت ايه؟ الطفل. وانا صغير كنت ضايع وكبرت بقيت ضايع. انا صغيره كنت بضرب الولاد بالشلالي. الله عليك. ايوه لما كبرت بقيت بضربهم بالبنيه. كنا هبل. كنا لما كبرت بقيت ايه؟ لا بنعقل كتير. وانا صغير كنت والله بص يعني حوار كبير. بس وانا صغير كنت عايز ابقى يعني حاجه لما اكبر. لما كبرت ما بقى ولا اي حاجه خالص. انا بعاني ان انا في مصر. يعني وانت صغير كنت مصري. ولما كبرت مصري برضه. كنت عقله وانا صغير. دلوقتي اتهبلت ودخلت طب. طفل عادي. اما كبرت بقيت كائن فضائي. انا صغير كنت عبيط عبيط خالص. لما كبرت بقيت اهبل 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 يعني مش عارف اعمل ايه. وانا صغير كنت فاكر نفسي ان انا اتولدت كبير. أوه. وكنت كبير وبكرش وبشنب. ولما كبرت ما لقيت نفسي من غير شنب. كنت صغير كنت محترم. لما كبرت ما بقتش محترم. بقيت قليل الادب يعني. اه عندما كنت صغيرا كنت بريئا. الله عليك. ولما كبرت نعم اصبحت اكثر براءه. زمان كنت ايه ودلوقتي بقيت ايه؟ زمان كنت عمرو دلوقتي عمر. اقول لك ايه؟ طيب امشي يا عمرو. شباب اللهبه اللي ربنا يهديهم ويبطلوا يبقوا كويسين ويبعدوا عن المخدرات والحاجات الوحشه. تشرب مخدرات؟ لا طبعا. قفلنا الكاميرا. اه شكرا جدا. شكرا. تاخد لب؟ هاتي لب. عفوا. مع السلامة. عايز لب؟ عايز اتكلم. خد لب ده. عايز اتكلم. خد اللب طيب. كنت بتعفرت شوية كده كان قلت شوية عن لما كبرت. ثانية واحدة بس معلش والله أنا آسف يعني النضارة دي ما فيهاش عدسات. أيوه بجد والله؟ والله لابسها من غير عدسات. والله عارف إنك هتتريق عليا. طب وريني كده. طب ليه عامل كده مش فاهم؟ عادي يعني شكله كده.